اهلا وسهلا بالمتتبعات ديالي. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. معكم ادم الصحراويه. اليوم ان شاء الله جيت نوجد معكم واحد وصفه زوينه ديال البرد. نتمنى ان شاء الله تتبعوا معايا حتى الاخر ان شاء الله وتعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. وما تنسونيش بالاشتراكات ديالكم، الله يسهل عليكم، والكومنتات ديالكم الزوينين. وشكرا بزاف للناس اللي كيديروا لي تعاليق زوينه وكيشجعوني باش نستمر. الله يسهل عليكم. ايوا نبدا معكم ان شاء الله على حسب الوصفه. انا هاد الوصفه هذه كتعجبني وكنديرها لوليداتي، ونتمنى ان شاء الله حتى نتوما ديروها، وكاع اي شافتها ديرها، راه زوينه على حساب لا الكبار كاع ولا الصغار. غير والله نتوما تشوفوا معايا الطريقه على حسب الا بغيت نعطيه الصغير ولا حسب الا بغيت نعطيها للكبير. المهم راكم نتوما شوفوا معايا المكونات، راه شي حاجه بسيطه يعني ماشي شي حاجه صعيبه. الثومه الحمد لله اي بيت كتكون موجوده فيها. العسل انا دايره واحد العسيله ديال الاعشاب، عسيله حره. نتمنى ان شاء الله حتى نتوما اي عسل، المهم تكون شي عسيله زوينه، واي نوع من العسل ديروه ماشي مشكل. ها نتوما شوفوا معايا الثومه حاجه زوينه. درت الثومه البلديه، ما بغيتش ندير الثومه الاخرى ديك البيضاء، هاد الحمراء كتكون زوينه مزيان. نتمنىكم ان شاء الله تتبعوا معايا. والعسل ها هو هذا العسيله اللي قلت لكم ديال الاعشاب، راه زوينه وشي حاجه على اليد. وانتم ما شاء الله ديروا اللي يعجبكم، يعني ما ديروش غير شي عسل تكون يعني بحال داكشي ديال العادي اللي لا. المهم اي عسيله بغيتو ديروها كانت موجوده عندكم ماشي مشكل. وفليو انا شديته ونقيته وطحنته وغربلته، حيت كان خصك تطحنيه مزيان. وشوفوا كي راني طحناه بحال الطحين، يعني ما بقاش كيبان فيه لا عود ولا حتى شي حاجه يعني، ولا بودر. هانتوما تشوفوا معايا هاد المكونات هادو شي حاجه زوينه كتهنيك قلت لك من البرد. ونتمنى ان شاء الله حتى نتوما ديروها معايا. هانتوما شوفوا معايا الثومه انا نقيتها وقديتها، مبغيتش باش ما نطولش عليكم الفيديو، انا خليتها بالقشره ديالها غير باش تعرفوا بين الثومه. ما ديروا ليش الثومه البيضاء، حيت هاد الثومه الحمراء زوينه. هذاك باش انا قلت لكم هذاك باش انا درتها على حساب خليتها بالقشور ديالها. وسمحوا لي حتى الا كنت كنغلط شي شويه في الهضره وكنرتبك. هانتوما شوفوا معايا، غنشد الثومه ديالي غنطحنها، عفوا غنحكها مزيان حتى كنقادها. ايوا من بعد ديك الساعه نتوما تشوفوا معايا، حيت كنصاوبها، حيت راكم عارفين الثومه اللي كتكون الثومه البلديه اصلا الثومه راه فيها زوينه، فيها كتقوي المناعه. هذا الشيء علاش انا كاع بغيت نقول لكم على حساب الثومه راه زوينه. الثومه كتقوي المناعه، فيها فوائد كبيره بزاف، كتطرد السموم من الجسم. يعني الفوائد ديالها راه معروفين زعما الحمد لله، ما تخافوش منها. انا قلت لكم انا كنحك الثومه مزيان حتى كنصاوبها، كنخلط المكونات. وهذا فليو، راه نسيت بعدا قلت لكم على فليو عاوتاني هو الفوائد ديالو والله الا فوائد زوينه. الا ما كانش عندك ما كنتيش واجده بحال هذه الوصفه هذه، واللي جاتو لك حباكي الصغير كي الكبير، كتاخدي غير الحليب، اي نوع من الحليب كان عندك كتفيضيه وكتزيدي معاه واحد الراس معلقه ديال فليو. يعني كتكوني كديري جهد كاس وراس المعلقه ديال فليو. فاش كيفيض الحليب كديري ديك المعلقه ديال فليو وكتزيديها على داك الحليب، وكتحركيهم مزيان وكتعطيهم لداك الانسان اللي كيكون فيه يا صغير يا كبير. اي واحد كان فيه الكحبه يشربها. يعني الا ما كانش موجد هاد الوصفه هذه راها غزاله بزاف. انا الا ما كانتش عندي هاد الوصفه هذه كندير حتى فليو قلت لك والحليب، والحمد لله كنلقى عليهم واحد النتيجه زوينه. كتعطيها ليهم دائما حيت كيبينعس المريض اللي كتكون فيه الكحبه، كتعطيها ليه مع الليل. في الليل فاش كيبينعس كتعطيه داك الكويس كيشربو، وعاود ثاني منين كيفيق الصباح كتعاودي ديري ليه نفس الطريقه، كتصاوبي ليه الحليب ديالو وفليو وكتعطيهم ليه صافي ما تبقيش تشوفي الكحبه نهائيا. اما هاد الطريقه هذه اللي قلت لكم انايا ديال فليو والثومه والعسل، هذه الطريقه اخرى، هذه عاوتاني كتكوني كتوجديها. انا كنوجدها بحال هكا وكنقادها مزيان وكنحتفظ بها في الثلاجه، حيت على حسب الثومه باش كتبقى تبقى زوينه. المهم هاد الطريقه هذه كتعجبني، انا كنصاوبهم وكنخليها في الثلاجه
اللي جاتو الكحبه اولا كان عنده راكم عارفين حاشاكم اللي كتكون تجي ديك الكحبه مجهده وكتجي بديك النخمه وكتجرح الصدر ديالو والحلق ديالو، كيولي حالته. هاد الوصفه ما تخليش نهائيا هذاك المرض. هي الا هو كان صغير، نتمنى ان شاء الله الا كان صغير نبغيكم تعطيوه الراس ديال المعلقه وتبعوا معايا، الله يسهل عليكم. اللي كان صغير هانتوما شوفوا معايا الراس المعلقه بحال هكا، مثلا اللي كان عنده ديك 6 سنين 7 سنين حتى ل 14 عام، ماشي بحال هكا حتى 14 عام هكا تكون غير راس المعلقه. واللي كان امراه ولا راجل كبير ولا شي حاجه يشرب معلقه، راه نتوما شوفوا معايا المعلقه كل ليله فين ما كيبغي ينعس يشرب هذيك المعلقه، راها غزاله ومصافي. يقول باي باي الكحبه، الجرح ديال اللي كيكون الحلق اللي كيكون كيتجرح. حاشاكم ديك النخمه اللي كيكون الانسان كيكحب اش نقول لكم، حالته هذه كتقضي عليها نهائيا. انا هاد الوصفه هذه كنديرها عندي والحمد لله كنلقى عليها الشفاء، وبغيت انتم تجربوها معايا، ونتمنى ان شاء الله تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. والله الا غير جربوها راه والله ما تندموا عليها، حيت رانا زعما بالتجريب كنجرب اي حاجه كنحطها معكم، حتى كنكون انا جربتها في راسي وعطيتها لوليداتي عاد كنحطها لكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.